السلام عليكم وليداتي بنياتي كبيرين، لاباس عليكم؟ اخباركم؟ صحة لاباس؟ كلشي مزيان؟ انا دابا جيت لشارع رباط في اسفي. شارع رباط معروف، هذاك هو الشارع الرئيسي عندهم، فيه السوق، فيه تيتباعوا الحوايج، فيه. المهم انا دابا في الشارع، سي من مورايا البرج، من برج كاين كورنيش. انا بغيت نطلع الكورنيش، الا ما طلعت نطلع الكورنيش، الا ما خدت، الا لقيت الدنيا زعما عامرة، حيت كاينه ديك الهبطه اللي بغيت نهبط ليها شحال هادي ما كانت مسدودة، ويلا تحلات ان شاء الله. هذا البحر في اسفي من جهة الكورنيش، حنا عمرنا ما هبطنا من هنايا. مع الخطة ملي جيت لقيت البلاصة كيهبطوا ليها زوين. شو الباريخات ديال الصيد الحوت. هنا كاين المرسى، الفوق كاين سيدي بوزيد، فين كاين ديك راس المتعة. ولا ساعدتني الوقت غنمشي لتما، ما ساعدتنيش الوقت. شوف الجراف لتحت، تبارك الله، شوف الخلاط، هذا منظر زوين. المواج كضرب في الجراف ما شاء الله. الدنيا مبردانه زوينة. هانتوما هنايا كانت برد والله، حق راح التبريده زوينة ما شاء الله. ورايا المرسى، واحد التبريده غزاله وحق الله. انا البلاصة كاع ما قدرت نهبط ليها، لقيت الناس هنا كاينين ونسى معاهم. تبارك الله ما شاء الله، البحر الموج زوينين. والله الا تميتكم غتكونوا معايا تشوفوا بعويناتكم. البلاصة عمري ما هبطت ليها، ولكن لا زوين. عاد تحلات هادي، ما كانش. عاد تحلات، ما كانش هنايا، كان كيصلحوا فيه، كانوا سادين هاد البلاصة. واليوم ملي شفت الناس هابطين قلت غنهبط نتبعهم، ما كنتش غنهبط، كنت بوحدي ما نهبطش. اما شفت الناس كاينين شفتي، داكشي القديم ديال والله الا جلسه هنا مبرده زوينة. نفس ديال الذهب. شو هذيك train، ماشي train ديال السلعة ديال الفوسفات، هذا تيجيب الفوسفات. انا رشقات ليا هذا النهار، تبرعت على راسي، عمرني ما خديت غديوه. الحوت انا كما كناكلش الحوت الكحل، كناكل الحوت الابيض. انا خديت هنايا. المهم انا باقا غندور هنايا، ما يمكنليش دابا نبقى بالجوع. الدنيا زوينة هنا ومبرده. هانتا الشلال تبارك الله تيشهي في شرب الماء. شتي الفخار هنايا، وهذا تما موصياني واحد صاحبتي ناخذ الطويجنات، هاد الطويجنات هادو شتي هادو كبار شوية. كاين هذا كبر منهم، كاين داكشي زوين. ما شاء الله هادشي الفخر العسفي هنا لا يعلى عليه. ديك 25. وكنت كناخذهم ب 300. والله الا كنت كناخذهم ب 300 مصيني عليهم الناس، بغيت ندير لهم 27 درهم بزاف. سبيكا 25. ايوا 25 درهم، خصني ناخذ جوج ب 50 درهم ياك؟ تشربها ولا شحال؟ ايوا كنت باغا اربعة ولكن 25 درهم كنت معول عليهم، ما فكر ناخذهم ب 300 ريال 260. 260 هذوك كلهم 260 دوك صغير. كنا كنبيعهم بالفرنجيز. ما عرفتش شحال نقول لك، داكشي باش موالفه. كان عندنا في باب الشعبة دابا هادشي ديال الفخار، هادو حاطين في الارض غير هادوك اللي ديال الحانوت تيكونوا تيبيعوا شوية مرخوفين زعما على ديال الشراب القطران زوينين. تبارك الله عزيز عليا نشرب هذا ديال القطران. غنشوف ان شاء الله شي لقيت شي حاجة صغيرة نقدر نهزها، نشوف شي حاجة. شحال تيديروا هادو؟ هاد الصغار هادو هذيك 700 خذيها 30. شتيها هادي فيها الروبيني ديالها. شتيها هادوك ما الماء ديالهم ما كيتبدلش المذاق ديالهم، حيت كاين هادوك اللي تيتبدل تيكونوا ما طايبينش مزيان ولا ما عرفت. طايبين وشريفين. شتيها؟ ما فيهم الماء. شتيها؟ شحال كدير هاديك؟ هادو 700 خذيها 600. يلا شتي هادو 700 ريال. خذيها 600. هادو الفوق منهم بحال هادو 600، وهادو كبار. كبار كل حاجة الثمن ديالها. هاد الكبيرة هادي شحال كدير؟ هاديك 60 درهم نخليها 1100، هاديك 1400. ونعطيك معاها الغريب ديالها. انا ناخذ ان شاء الله وحيده، ولكن خليني نشوف ديك اللي نديرها. هادشي كيشهي حقيقة. انا عزيز عليا هادشي ديال الفخار كنشرب هادي ديال القطران، خصوص ديال القطران عزيز عليا نشرب فيهم الماء زوينين. انا فين ما كنجي لاسفي كندي شي حاجة ديال ديك الخطرة كنت ديت غراف بحال هذا، ولكن دابا بغيت ندي هادي سميتو ديالها. الكبيرة بغيتي الصغيرة؟ لا بغيتها الصغيرة ان شاء الله. الصغيرة تكسر اللي معطيني هذيك اللي ما كتبدلش فيها المذاق، تيكون الطين ديالها طايب، تيقول لك طايب الا كان طايب ما كيتبدلش. الله ها انت شريف، ها انت شنو؟ ها انت شريفه باش ما تقوليش صافي. صايبي لي هيا، صايب لي هادي. بسم الله. انا غندير نشوف القناة. احنا في la plage، هاد ديال la plage والله ما كنت معوله عليها، هي جابها الله. جاو الناس العائلة في la plage وعيطوا عليا هبطت عندهم. La plage خاوي دابا الناس حيت مشاو. وقيلا هادي كنت باغا نطلع للفوق الراس اللي تاع ساعة محاش ما يمكنش مع من نطلع، ربما تكون هادي الدورة الاخرى في اسفي. البركوات ديال الصيد، صيد السردين. اسفي راه معروف بصيد السردين. البحر شوية بدا كيطلع هنا. المرسى هما يدخلوا المرسى. شتي؟ المرسى. الجو زوين في الحقيقة، واخا اليوم سبحان الله العظيم الصباح صبحت صبات الشتاء، واحد الشتي وصبحات والرعد، والله الا الناس خارجين حوايجهم برا الفوق وداك الشيء فزقوا ليهم الناس سبحان الله العظيم. طلع النهار الشمس كتحرك، الناس جاو للبحر سبحان الله. ماريا وال تمري. المهم والله لا نجي كاع مكسب ولا نجي هذوك نجي جات على غفلة، ولكن نجي زوينة ان شاء الله مع الحباب. كنت كما قلت كنت غنطلع للفوق شوية، ولكن ما عنديش معاهم نطلع، هما غيمشيو بحالهم. غتكون هذه هي المرحلة الاخرى في اسفي ان شاء الله، غير المحطة. يلا سنخليكم على خير، ونتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير، والسلام عليكم ورحمة الله، واستودعكم في يد الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.